ممكن إنه تتوزّع في إمم. تقديرك يعني، إمم. إنه تتوزّع فكرة الهيئة الوطنية للإعلام والهيئة الوطنية للصحافة، إنه تُلغى وتوزّع مهامها على المجلس الأعلى للإعلام؟ لأ، ما ينفعش لسبب، لإن دول بيمتلكوا الإعلام الرسمي أيوه، سواء مرئي ومسموع أو مكتوب. إحنا عندنا هنا عايز أقول إيه، يعني إيه regulator يعني منظّم. منظم، ما ينفعش يتملّك، إمم. واخد بال حضرتك، وما ينفعش إن هو يبقى خصم وحَكَم، هو دلوقتي بيتملّك الجزء الرسمي وبيحاسب الإعلام الخاص سواء تلفزيون أو كذا، إذا كانت في مشكلة بين إمم. جهتين من الاتنين هيبقى في صف مين؟ يعني طب مسألة صعبة. دلوقتي وفقًا للي معروض أو اللي إمم. محتمل إنه تفضل الهيئات دي، هو ده اللي حاصل. كويس. أنت شايف إنه عمل الهيئات دي يتحسّن إزاي أو يتغيّر للأفضل إزاي؟ آآ كصحفي أولًا ورئيس مجلس إدارة ثانيًا. في الإعلام يعني أنا مش من أنصار تدخُّل عايز أقول إيه، الخشن للسُلطة التنفيذية في المسائل دي، وإن إصلاح حال الإعلام أو الصحافة بيبقى بالإيه، بفعل ذاتيًا، إمم. يعني إيه التجربة والخطأ والإصلاح وكذا ذاتيًا أفضل بكثير من التدخُّل الخشن للسُلطة التنفيذية، لإن إحنا لم نتعوّد على تدخُّل من السُلطة التنفيذية، أنت إمم. عندك أهي فرصة إنّك تعمل تعديلات دستورية وإنّك تغيّر شكل أيوه. منظومة الإعلام. ودي ما لهاش دعوة بحرية الرأي والتعبير، لأنها مُصانة ومضمونة بمواد أخرى في الدستور بتؤكد عليها حرية الرأي والتعبير إمم. والإبداع وغيره، إنما أنا باتكلم في التنظيم، كل ده بنتكلم إزاي في مفهوم. تنظيم الإعلام، بنتكلم في الاستراتيجية الإعلامية للحكومة، إنها تبقى منظمة، أنت تعرف على الأقل مع حرية تداول المعلومات مع كذا، إنك تعرف يبقى في إعلام أفضل، مهني أكتر. إمم. في معلومات متاحة من الدولة، ما نقعدش نسأل ونتكلم على شائعات ونقول يتردد أن وغيره، لأ، بنسأل وبيترد علينا، أيوه. ده اللي أنا باتكلم عليه. عايز أقول حاجة، إذا كنا بنتكلم بشكل عام على إصلاح سياسي، أهم أركان الإصلاح السياسي هو حرية الرأي والتعبير والإبداع.